قبل الزمان بزمان منذ الأزل، قبل أن يكون هناك حب أو غزل، عندما كنا في قبضة الغيب لم نزل، كان آدم وحواء في جنة عدن، حيث النعيم والشباب ليس له مدى. التقطت حواء التفاحة وبطلعتها الوضاح، وعيون السحر اللماح، قالت يا آدم بصراحة تعدمني لو ما أكلتش يا آدم تلك التفاحة. فأكلها التهم لم يبق شيئا منها، فانفجر كقنبلة ذرية وامتلأ العالم ذرية. وبعد ما كان آدم واحد بقى كل شعوب البشرية، بقى سامي وحامي وقاري قاضي قدامه حرامي، وبقاله على قد ما تقدر أشكال وحرف وأسامي، بقى هندي عربي صيني قرطر سرطر موسوليني، هندي عربي صيني قرطر سرطر موسوليني، بطل أبطال العالم خارج من القصر العيني، بقى تاجر وبقى زبون، بقى غاندي ونابليون، عبقري عرباجي مجنون، قردات صاحب ميمون، عبقري عرباجي مجنون، قردات صاحب ميمون، بقى عيل وصاحب شيب، بقى دنيا غريبة عجيبة، عيل وصاحب شبه دنيا غريبة عجيبة، بقى سلم وحرب شرق وغرب، بقى جمع وحانة أهلي وترسانة، بقى ناس مرتاحة وناس سواحة، ناس مرتاحة وناس سواحة. وكل ده كان سببه بصراحة أمنا حواء والتفاحة، التفاحة. لكني أحيي حواء، فلولا التفاحة ما جينا، ولا كنا إحنا وإنتم قاعدين هنا مع بعضنا، سمر وسهر وليالي قمر. فالتحية اللي جابتنا تحية حواء حبيبتنا، أمنا أختنا بنتنا حبنا، ستنا كلنا أمنا بنتنا أختنا حبنا، ستنا كلنا. تحية حواء، تحية حواء والتفاحة.